اخواني، هذه المخلمه جاهزه، قاعد تشوفوها زين. هذه من مطعم السندباد، هذه المخلمه امامكم قاعد تشوفونها. هذه احد اكلات مطعم السندباد اللذيذة صباحا، واللي يعني متعودين عليها العراقيين واخواننا العرب جميعا. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة هنا أريزونا ترحب بكم وتنقلكم هنا إلى مطعم السندباد. مطعم السندباد يمتاز بأكلاته الطيبة والشهية بصراحة بصورة عامة. أما الصبح فهم اختصاصهم الريوق وأنواع الريوقات. فهذا قاعد تشوفونه فراس حبيبي، هاي باسترما مو؟ هاي باسترما، اي. هذه اكله باسترما. اخوكم فراس الحبيب راح شوي يشرح لكم عنها، حتكونون على بينه من هذه الاكلة ومن تفاصيلها. تفضل فراس. هاي باسترما، اول شيء صباح الخير للجميع. هاي باسترما بيض عيون، اللي باسترما اللي معروفة اكلتها الطيبة والراقيه. وعندنا هنا chili fry، ال chili fry اللي هو معروف يجي لحم غنم وطماطم وبصل وبيض وكل شيء. نعم. وهذه باسترما مع البيض. اي، باسترما مع البيض. زين. هذه نقدر نسميها أكلة اليوم يعني؟ اي، أكلة اليوم. زين، البيض بس هنا لو مع لا، هذا يجي بس بيض، هذا يجي بلا بيض. نعم. إن شاء الله بكرة شنو اللي عندكم جديد؟ باكر عندنا بازلا بالدهن، عندنا مخلمة، يعني جميع الريوق العراقي متوفر عندنا، كل شيء موجود هنا. باكر باقلا بالدهن. مخلمة. مخلمة. كل شيء، بيض طارق، بيض عيون، أي شيء يحتاج الجوعان موجود هنا. هذا لحم بعجين موجود، كله لحم موجود. بعجين، وبعد لحم ما أعرف إيش. هذا اخوان الريوق العراقي الاصيل اللي ابناء الجالية تدور عليه، موجود هنا في مطعم السندباد يوميا. وهذا اخوكم فراس خلاكم على بينه من هذه الاكلات الحاضرة والجاهزه. حبيبي فراس، شكرا جزيلا. انطيتنا شيء من التفاصيل على الريوق، وان شاء الله هذه اكله اليوم، وبكره ان شاء الله تجهزون اكله ثانية ان شاء الله. ان شاء الله. ممنونين منك. الله وياك.